على بيدو ان شاء الله غادي نبداو الجزء الثاني ديال الهندسه الفضائيه اللي هو الجداء المتجهي. درنا الجزء الاول كله بالخاصيات ديالو. شنو درنا في الجزء الاول؟ درنا الجداء السلمي وتطبيقاته في الفضاء. دابا الجداء المتجهي في الفضاء. لدينا الجداء السلمي، دابا الجداء المتجهي. الجداء المتجهي في الفضاء. كيتسمى بالفرنسي الجداء المتجهي برودوي فيكتوريان. لتكون تعريف، لتكون U و V متجهتين غير مستقيمتين في الفضاء في ثلاثة، أو الفضاء بحال و A و B و C ثلاث نقط من الفضاء في ثلاثة، بحيث المتجهة U كتساوي AB والمتجهة V كتساوي AC. الجداء المتجهي، الجداء المتجهي للمتجهتين U و V في هذا الترتيب، كنسطر على في هذا الترتيب. الجداء المتجهي للمتجهتين U و V في هذا الترتيب هو المتجهة التي نرمز لها ب Q. متجهي V هكا، U متجهي V أو U متجهي V، ولكن الأكثر استعمالا هو هذا الرمز. باش نحطو نقاط على الحروف في الجداء السلمي. فاش عرفنا الجداء السلمي شنو قلنا؟ الجداء السلمي للمتجهتين U و V هو العدد الحقيقي الذي نرمز له U نقطة V، U سلمي V. دابا في الجداء المتجهي، الجداء المتجهي للمتجهتين U و V في هذا الترتيب، في هذا الترتيب يعني ضروري نحترموا الترتيب ديالهم هنا. في الجداء السلمي لا، درنا U بحال درنا U سلمي V بحال درنا V سلمي U كيتساواو. ولكن الجداء المتجهي لا، ضروري نحترموا الترتيب. الجداء المتجهي للمتجهتين U و V في هذا الترتيب هو المتجهة، سطروا على هاد، هو المتجهة. الجداء السلمي هو عدد حقيقي، في الاخر كيخرج لنا ديما عدد حقيقي 0 5 4 3 الى اخره. ولكن في الجداء المتجهي كتخرج لنا المتجهة التي نرمز لها بهذا الرمز او هذا الرمز. يعني الجداء المتجهي كنرمزوا ليه بهذا الرمز او هذا الرمز، ولكن الاكثر تداولا هو هذا. ونكتب U متجهي V كيساوي المتجهة AB متجهي AC. المتجهة U هي AB والمتجهة V هي AC. تبعوا معايا مزيان. هذه المتجهة AB AC هما اللي U و V AB AC. قلنا بعدا خصهم يكونوا غير مستقيمتين، ما خصهمش يكونوا متوازيين، ضروري يكونوا متقاطعين، ضروري يكون عندهم واحد الراس. مزيان. AB متجهي AC اشنو كيعطينا؟ كيعطينا واحد المتجهة. هاد المتجهة هي هادي،
ا بي متجهة ا سي كيعطينا هاد المتجهة ا بي متجهة ا سي هي هادي. مزيان. اولا في الاول كتكون او بسم الله او متجهة في كيعطينا هاد المتجهة اللي هي او متجهة في. اذا شنو غنستنتجو هنا؟ باللي الجداء المتجهي ديال المتجهتين ا بي ا سي هي هاد المتجهة هادي اللي كتكون عمودية على هادي وكتكون عمودية على هادي. بحال خدينا هادي هي المتجهة ا بي، هادي هي المتجهة ا سي، ما خصهمش يكونوا مستقيميتين، ما خصهمش يكونوا متوازيين، ضروري يكونوا متقاطعين. هادي المتجهة ا بي، هادي المتجهة ا سي، هاد الجداء المتجهي ديالهم هو هاد المتجهة هادي اللي كتكون عمودية على هادي وكتكون عمودية على هادي، هي هادي. ونكتب ولا لدينا الجداء المتجهي ولا المنظم ديال او متجهي في كيساوي المنظم ديال المتجهة او مضروبة في المنظم ديال المتجهة في مضروبة في السينوس ديال الزاوية اللي بيناتهم او في. واحد القضية خصنا نعقلو عليها، بلي الجداء السلمي ماشي الجداء المتجهي، الجداء السلمي كيعطينا كوسينوس والجداء المتجهي كيعطينا سينوس. يعني المنظم ديال ا بي متجهي ا سي كيساوي المسافة ا بي في المسافة ا سي في السينوس ديال الزاوية اللي ما بين ا بي و ا سي. مزيان. دابا نشوفو الصيغة التحليلية، الصيغة التحليلية للجداء المتجهي لتكون او و في متجهتين في الفضاء في 3 بطبيعة الحال غير مستقيمتين، حيث الإحداثيات ديال او هما ا بي سي والإحداثيات ديال في ا بريم بي بريم سي بريم. الصيغة التحليلية ديال الجداء المتجهي او متجهي في او متجهي في كيساوي واحد العدد في اي ناقص واحد العدد في جي زائد واحد العدد في ك باش يعطينا متجهة. راه عقلتو على المتجهة، اشنو قلنا على المتجهة؟ المتجهة مثلا او تبعوا معايا مزيان، المتجهة او ممكن نعطيو الإحداثيات ديالها على شكل ا بي سي، ممكن نعطيو الإحداثيات ديالها او على شكل ا بي سي، ممكن على شكل افقي، ممكن على شكل عمودي، ممكن نقولوا او كتساوي ا اي زائد بي جي زائد سي ك. راه كنا درناها، يعني 3 ديال الصيغ ممكن نكتبوا بهم متجهه او على شكل افقي على شكل عمودي، اولا الاصول في اي الاتوب في جي والانسوب في ك. هي هذه. هاد الجداء المتجهه شنو قلنا؟ كيعطينا متجهه واحد العدد في اي، الاصول في اي، الارتب في جي والانسب في ك. وكيفاش كنحسبوهم؟ شنو كنديرو؟ كنحط في الوسخ بحال هكا، نحطو في الوسخ بحال هكا المتجهه او قلنا في الاول في هذا الترتيب، ما خصنيش نقلبهم كيما تعطاو ليا، كيما خصني نحطهم بالترتيب. غادي نحط او هي الاولى ا بي سي ونحط ا بريم بي بريم سي بريم، نحطوهم هكا في الوسخ ونجي نختار. باش نحسب اي كنحيد الاول، غادي نحط هادو بي سي بي بريم سي بريم. باش نحسب جي كنحيد الوسط، اشنو غيبقى لي الا حيدت الوسط؟ ا سي ا بريم سي بريم.
باش نحسب كا كنحيد الاخر ا بي ا بريم بي بريم اللي كتساوي الا بغينا نحسبوها كتساوي كنا كنعرفوا نحسبوا لي ديتيرمينون المحدده هذه في هذه ناقص هذه في هذه بي سي بريم ناقص سي بي بريم في اي ناقص ا سي بريم ناقص سي ا بريم جي زائد ا بي بريم ناقص بي ا بريم في كا. في الاخر كتعطينا واحد العدد على شكل الفا اي زائد بيتا اولا ناقص بيتا جي زائد غاما كا باش تعطينا متجهه. الا بغينا الاحداثيات ديال هذه المتجهه هما الفا بيتا غاما. غادي نشوفوا مثال. مثال حدد او لا نعتبر في الفضاء النقط ا واحد واحد صفر و بي جوج ناقص واحد ثلاثة و سي خمسة واحد أربعة. السؤال الأول احسب ا بي متجه السي. ثانيا استنتج المعادلة الديكارتية للمستوى ا بي سي. ثالثا احسب سينوس ديال ا بي ا سي. رتبوا معايا جواب. باش نحسبوا الجداء المتجهه ا بي ا سي نحسبوا بعدا المتجهه ا بي هي الاولى بي ناقص ا بي ناقص ا جوج ناقص واحد هي واحد ناقص واحد ناقص واحد ناقص جوج ثلاثة ناقص صفر ثلاثة و ا سي هي سي ناقص ا خمسة ناقص واحد أربعة واحد ناقص واحد صفر أربعة ناقص صفر أربعة. إذن ا بي متجه ا سي كيساوي اي ناقص جي زائد كا. شحال من واحد ثاني غادي نبقى نصحح ليه هاد ناقص نقول ليه راه كاين ناقص ماشي زائد ناقص باش ما نغلطش في الترتيب ديالهم. نجي للوسط نحط كيما قلت لكم نحطو بعدا ا بي هي الاولى واحد ناقص جوج ثلاثة ونحط أربعة صفر أربعة ونختار. بغيت نحسب اي كنحيد الاول اشنو بقى ليا ناقص جوج ثلاثة صفر أربعة. باش نحسب جي كنحيد الوسط واحد ثلاثة أربعة أربعة. باش نحسب كا كنحيد الاخر واحد ناقص جوج أربعة صفر اللي كيساوي ناقص جوج في أربعة هي ناقص ثمانية ناقص صفر حيت ثلاثة في صفر هي صفر في إي ناقص واحد في أربعة أربعة ناقص ثلاثة في أربعة 12 جي زائد واحد في صفر صفر ناقص جوج في أربعة ناقص ثمانية يعني غتولي زائد ثمانية كا. شحال من واحد ثاني غنبقى نصحح ليه في الإشارات هنا. ردوا البال الإشارات دقة ما زربالش دقة انت تحسبهم اللي كيساوي ناقص 8 اي 4 ناقص 12 هي ناقص 8
مع ناقص هي زائد 8 جي زائد 8 كا. هذا حسبنا الجداء المتجهين. السؤال الثاني يستنتج المعادلة الديكارتية ديال المستوى أ بي سي. هو رد معايا البال مزيان. عندي المتجهة أ بي وعندي المتجهة أ سي. فاش حسبت لهم الجداء المتجه ديالهم أ بي أ سي شنو عطاني؟ عطاني هاد المتجهة هي أ بي متجه أ سي. أنا شنو علاش كنقلب على المعادلة الديكارتية ديال هاد المستوى أ بي سي هذا. اشنو خصني باش نقادو المعادلة الديكارتية ديال هاد المستوى؟ خصني المتجهة المنظمية والنقطة. فين هي المتجهة المنظمية؟ هي هادي اللي عمودية على هادي وعمودية على هادي، إذا عمودية على المستوى كله. وفين هي النقطة؟ نختار أي نقطة بغيت. إذا هاد الجداء المتجه اللي حسبناه هذا راه هو المتجهة المنظمية على المستوى أ بي سي. السؤال الثاني لدينا أ بي متجه أ سي ذات الإحداثيات ناقص 8 8 8 ناقص 8 8 8 منظمية على المستوى أ بي سي. إذا المعادلة الديكارتية لأ بي سي تكتب على شكل ناقص 8 أ بي سي بين قوسين ناقص 8 إكس زائد 8 إكغيك زائد 8 زد زائد دي كتساوي صفر. وبما أن غادي نختار هنا أي نقطة بغيت حيتاش كلهم كاينين في المستوى أ بي سي، بحال اختاريت أ بحال اختاريت بي بحال اختاريت سي بحال. وبما أن أ ذات الإحداثيات واحد صفر تنتمي إلى أ بي سي، إذا غنعوضو هنا بواحد هي ناقص 8، غنعوضو هنا بواحد زائد 8، وغنعوضو هنا بصفر هي صفر زائد دي كيساوي صفر. ناقص 8 زائد 8 صفر، إذا دي كيساوي صفر. ومنه المعادلة الديكارتية لأ بي سي هي أ بي سي بين قوسين ناقص 8 إكس زائد 8 إكغيك زائد 8 زد دي لقينا فيها صفر كيساوي صفر. ممكن نختزلو باقي نقسمو كلشي على 8، نقسمو كلشي على 8. إلا قسمنا على 8 وقسمنا على 8 وقسمنا على 8 وقسمنا على 8 غيبقى ليا ناقص إكس زائد إكغيك زائد زد كيساوي صفر. عندي الحق إلا كانت نقسمو على شي عدد معامل مشترك بيناتهم ولا مضاعف المشترك الأصغر بيناتهم، أولا نقسمو على باش نختزلو. السؤال الثالث احسب السينوس ديال الزاوية أ بي أ سي. السؤال الثالث سينوس ديال أ بي أ سي. سير نرجعو القاعدة شنو كيساوي؟ كيساوي المسافة أ بي في المسافة أ سي. لا، عندي الجداء المتجه ديال أ بي أ سي كيساوي أ بي أ سي في سينوس ديال الزاوية أ بي أ سي. إلا بغيت أنا السينوس هو هذا مقسوم على هذا، إذا السينوس ديال هاد الزاوية كيساوي المنظم ديال أ بي متجه أ سي على المسافة أ بي في المسافة أ سي. ها ملي خرجتها هذه القاعدة درناها في الدرس. إلا بغيت السينوس كيساوي هذا مقسوم على هذا، كيساوي. إلا بغينا نحسبو المنظم ديال هذا راه حسبناه، أ بي متجه أ سي حسبناه، نحسبو ليه المنظم ديالو هو جذر ناقص 68 64 زائد 68 64 زائد 68 64 على المسافة أ بي. المتجه أ بي حسبناها، نحسبو ليها المسافة أ بي هي جذر 9 ولا نبداو بإكس 1
زائد 4 زائد 9 مضروبة في جذر 4 أس 2 16 زائد 0 زائد 16 اللي هي جذر على. المهم نتوما كملوا الحساب، ما عنديش آلة حاسبة.